السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده من حلقاتنا. والنهارده ان شاء الله معانا كيا جراند سيراتو، ولسه هي ما علقتش نيمر زي ما انتم شايفين. النهارده ان شاء الله هنستعرض الكابينه، هنستعرض الموتور، هنستعرض العفشه. لكن طبعا انتوا عارفين ان احنا بنعمل ريفيوهات العربيات بشكل مختلف، فلو انت اول مره بتشوفنا يا ريت تشترك معانا في القناه. بنتكلم في مواضيع كتيره جدا، هتلاقي بلاي ليست كامله لمجموعه من العربيات على القناه، فيا ريت تشترك معانا. ويلا بينا نبدا الحلقه بتاعتنا دلوقتي. زي ما احنا شايفين مواصفات العربيه: سعه المحرك 1600 سي سي، الهورس باور بتاعها 130 حصان، وعزم الدوران 155 نيوتن في المتر. وزن العربيه تقريبا 1250 1300. نقل الحركه طبعا السي في جي المعروف، يا ناس بتقول حلو وناس بتقول وحش، لكن طبعا اعتمادي ومحدش يقدر ينكر الجزئيه دي. طبعا كابينه العربيه بسيطه وفي نفس الوقت زي ما انتم شايفين شيك، يعني كويسه. معظم الحاجات اللي فيها بكر، التكييف بكر مش تاتش، العربيه مش ستارت ستوب انجن. ده المفتاح بتاعها، مفتاح بسيط برضو ما فيهوش افكار كتيره وشيك في نفس الوقت. تعالوا بينا اهم حاجه نستعرض الموتور. زي ما احنا شايفين ده كده مجموع منظومه الاي بي اس، وزي ما احنا شايفين ماشيه بمواسير زيت لحد السيرفو بتاع الفرامل، وده الخزنه بتاعه الباكم او زيت الباكم، بتعرف نوعها من على الغطا. ده طبعا الخراطيم بتاعه السخن اللي داخله على السلبنشيره بتاعه السخن عشان تشغل الدفايه يعني. زي ما احنا شايفين ده الاكسبيشن بتاع التكييف. ده كده الاربع مباين بتاعه البوجيهات، والبوجيهات طبعا تحتيهم. وزي ما احنا شايفين دي طبعا البطاريه، والبطاريه احلى حاجه فيها ان هي معزوله عن حراره الموتور كله، وعاملين لها زي شيلد كده. الشيلد ده او الدرع ده بيحميها من الحراره الزايده بتاعه الموتور. واحلى حاجه ان عليها زي فيوز، بحيث الفيوز ده يمنعها انه لو حصل اي حاجه في البطاريه ان هي تاثر على الاي سي يو بتاع العربيه. وزي ما احنا شايفين من الناحيتين ده فيها فيوز، طبعا بيبقى على الناحيه الموجب. هنا طبعا سلك الفيوزات، صندوق الفيوزات ده. هنا الانتيك او الفلتر بتاع الهواء داخل على البوابه او بوابه الجي بي اس. وطبعا البوابه هنا كهرباء مش بوابه سلك، ده المنفو بلاستيك. هنا طبعا ده الالترنيتور او اللي بيقولوا عليه الدينامو بتاع العربيه. وطبعا الدينامو واصل ببلت او بحزام كامل مع المنظومه بتاعه عمود الكرنك او طنبوره الكرنك اللي بتنقل الحركه لسير التكييف، وبتنقلها بتنقله لطنبوره التكييف، وبتنقله برضو لترمبه الميه. ده هنا زي ما احنا شايفين دي الحماله بتاعه الموتور، دي شياله من ضمن الشيالات. هنا طبعا ده راس البطاحه، والجزء الكاب ده بتشيله وتبدا ان انت تحطه تاني وتشحم منه البطاحه. زي ما قلنا برضو ده كده نظرة عامة. وزي ما احنا شايفين عليها علامة كيا وهيونداي في نفس الوقت مختومة على طبعا دوت الفرن الشكمان، ومعزول برضو كويس من صدر العربية بحيث ان هو ما يدخلش حرارة او صوت على الكابينة بتاعة العربية جوه. الكابل الازرق ده طبعا بتاع ميه المساحات، دي خراطيم التكييف. ده طبعا الكمبريسور بتاع التكييف، وهنا بتشوف الزيت من الجزء ده. وزي ما احنا شايفين دي التكنولوجيا بتاعه العربيه، دي او اتش سي 16 فالف، الكوندنسر بتاع التكييف. ووراه طبعا الرادياتير، وهنا دورة التبريد مفتوحة بحيث ان انت تقدر تزود من الرادياتير على ده البطاحة التانية او برج البطاحة زي ما بيقولوا. والموتور بتاعها بسيط ما فيهوش افكار كتيره ومحفوظ. يعني لو بصيت ده طبعا الجزء بتاع الانتيك، تحت الانتيك او تحت الفلتر بيسحب هواء. هنا ده برضو مجموعه من الفيوزات، وهنا ده الكمبيوتر بقى. والكمبيوتر لحد ما كويس ان هم مغطينه بشكل كويس بحيث ان ما توصلوش ميه لو استخدمت ضغط ميه عالي. طبعا دي مسطره الرشاشات، زي ما احنا شايفين الاربع فيش دول داخلين على الرشاشات. ده طبعا الكاوتش بتاعها، ومقاس الكاوتش زي ما احنا شايفين 205 55 16، مقاس كويس مش وحش. وطبعا احلى حاجه فيه ان هو 91 اتش، وده يدل على السرعه وعلى الوزن. طبعا زي ما احنا شايفين الديسكات بتاعتها اقراص مهواة اماميه او سكاكين اماميه. طبعا التعليق بتاع العربيه محفوظ، ده طبعا ماكفيرسون معروف كل حاجه. اللي تحت ده المقص، وفي فوق زي الكوكرديون ده الكوبلين. وهنا طبعا ده بارات الاسكترا او طرف الاسكترا، وادي الميزان، وادي تيش الميزان،
والمساعد والهب كله اللي ماسك الليله كلها مع بعض. فالدنيا محفوظه ما فيهاش. واحنا اتكلمنا طبعا على التعليق الماكفيرسون في 90% من العربيات اللي موجوده على القناه، وان شاء الله هتلاقي زي يعني بلاي ليست كامله للقناه عليها مجموعه العربيات كلها. والجزء الحديد ده طبعا السب فريم اللي بيقول عليه السب فريم، او بيقول عليه الانطره، اللي متعلق فيه كل التعليق الامامي للعربيه زي ما احنا شايفين ده كده. العربيه على فكره متغطيه، عاملين لها مصفحه من تحت، متغطي الجزء بتاع الموتور كله متغطي، فدي برضو من الحاجات الكويسة. وزي ما احنا شايفين ده كده بطن العربية من تحت، العزل بتاعه كويس جدا، وده طبعا هيأثر على عزل الصوت داخل الكابينة، وده شيء كويس جدا. مهتمين بالعزل، مهتمين بحاجات كتيرة. وعلى فكرة خامات العربية كويسة جدا، يعني لو بصينا واحنا بنبص في الموتور، بنبص على التعليق، بنبص على بنبص على العزل الخارجي او العزل الداخلي، ما شاء الله العربيه معزوله من تحت ومن فوق كويس جدا، عازلين فرن الشكمان، عازلين بطن العربيه. فده طبعا كل ده بيأثر على الصوت داخل الكابينه، بحيث ان انت تبقى قاعد في هدوء ما توصلكش صوت العجل. ده طبعا زي ما قلنا، انا بحب بس اوريكم كل حاجه بالتفصيل، لان لو انت هتشوف حاجه، ده كده العربيه ما شاء الله لسه ما علقتش نمر. فدي برضو ده شيء كويس جدا، ان انت يبقى عندك فكره على العربيه وهي لسه جديده، بحيث لو هتشتريها مستعمله او حاجه يبقى عندك فكره على الموضوع. ده كده من تحت القنطره الجزء الامامي، والجزء اللي بيلمع فوق على الشمال ده اللي هو سوستة الشكمان. تعالوا برضو بينا نشوف التعليق الخلفي. زي ما احنا شايفين ده كده الشكمان الخلفي، وده كده الجزء الخلفي كله برضو عازلين الشكمان من تحت العربية، يعني عشان ما يوصلش برضو درجة الحرارة لجوه الكابينة بشكل كويس جدا. ده كده التعليق الخلفي. المساعد اهو من فوق، هننزل واحدة واحدة. ده كده الياي او السوستة الخارجية. طبعا برضو التعليق التورشن بين المعروف، زي ما احنا شايفين قضيب متصل ما بين الجزئين بس طبعا قضيب متصل ما بين الجزئين بس متحرك شويه. والجزء اللي ورا الاسود العلبه دي الكانستر اللي بتطلع الضغط الزياده بتاع تانك البنزين زي ما احنا شايفين ده كده. وده طبعا السلك بتاع الفرامل زي ما احنا شايفين ده كده. التعليق الخلفي برضو تورشن بيم زي ما قلنا، حتى الدونجو الخلفي عاملينه يعني عازلينه دي طبعا علبة الكانستر اللي فوق على الكبيرة. العلبة الكبيرة زي ما قلنا بتخرج الضغط بتاع تانك البنزين. لو ده تانك البنزين الاسود ده، لو في ضغط جامد في البنزين، العلبة دي اللي بتمتصه بيبقى فيها نوع من انواع الفحم، بيمتص الضغط الزيادة بتاع تانك البنزين. وده طبعا تانك البنزين اللي بيبقى في وسط العربيه تحت الكنبه على طول. ده طبعا الشكمان اهو. بصراحه عزل العربيه كويس جدا، يعني احلى حاجه في العربيه العزل بتاعها. لو انت اول مره بتشوفنا يا ريت تشترك معانا في القناه، بنتكلم في مواضيع كتيره جدا، وما تنسوناش بقى باللايك والشير. وكانت حلقه سريعه كده بس حبيت اوريكم فيها كل حاجه على العربيه. وسلام عليكم.